السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. فيديو ان شاء الله غادي اليوم نحضر معكم طريقه ديال السفوف. ان شاء الله كلشي كيعرف يديرها، وانا بغيت نبارطاجي معكم هذا النهار. البارح حمرت الطحين، ها هو البنات، انا درت فيه واحد القريصه ديال الملحه. عندنا حبه حلاوه والنافع، ها هما دقيتهم وخلطتهم. عندنا السكر كلاصي، كاين العسل، الزبيده غادي ندوبها. هذه هنايا عندي معلقه كبيره ديال القرفه، وهذيك الاخرى الكوزه، مع واحد شويه سنيده مع المسكه الحره باش دقيتهم في المهرز. عندنا اللوز البنات غادي حتى هو نطحنو. عندنا الجلجلان غادي نص الكبير غادي نطحنو، واللي بقى غادي نديره غير هكاك حبوب صافي. وعندنا زيت الزيتون باش غادي نزيدو الا كانت شي حاجه اخرى. هادو هما المكونات ان شاء الله. انا غادي نطحن الجلجلان وغادي نطحن اللوز وغادي نتلاقاو البنات ان شاء الله. السلام البنات، انا رجعت معكم بعد ما طحنت الجلجلان واللوز. غادي دابا ان شاء الله نخلطوا كاع المكونات الناشفين، ومن بعد عاد انا درت الزبده الذوب باش نزيد الزبده ونزيد زيت العود ونزيد شويه العسل. بالنسبه للكوزه انا درت واحد الكوزه البنات غير صغيره ماشي كبيره. الناس اللي ما كيعرفوش الكوزه هي هذه الكوزه، انا درتها شويه صغيره عليها حيت درت غير كيلو ديال الطحين صغيره عليها، ودقيتها مع المسكه الحره. كانت عندي هنايا كان فيها النص، ما ديروش بزاف مسكه الحره حتى هي كتمرر سلو. هادشي اللي كاين البنات. خليت شويه اللوز باش نزيدو في التالي، هذا غير باش على حساب من الفوق كيبقى هكاك حب. عندي هنايا النافع وحبه حلاوه طحنتهم حتى هما، خلطتهم، زدت معاهم هذيك الكوزه ومعلقه كبيره ديال القرفه وهذيك المسكه الحره، هما كاملين خلطتهم البنات. هنايا غادي نزيدهم دابا ان شاء الله في الطحين. وغادي نزيدو الجلجلان واللوز مطحونين. الجلجلان حمروه البنات ضروري بعد ما تغسلوه وتنقيوه، حمروه في المقله. النص حتى هو درتو هنايا غير فرفشتو، هو واللوز غير مفرفشين. وخليت واحد على حساب واحد الزلافه هكا حب حتى هي نديروها. هذا غادي نخليوه حتى التالي. والسكر البنات ما غاديش ندير دابا حتى نقص على حساب اللي ما ياكلوش السكر صافي. كنخلطو مزيان هاد النواشف البنات مع الطحين. بالنسبه للوز انا درت كيلو، وبالنسبه للجلجلان ما كاملش كيلو، ناقصه منه شي حاجه. خلطوهم مزيان حتى كينسجموا مع بعضهم مع الطحين. بالنسبه لحبه حلاوه والنافع ديروا على حساب، انا درت حيت غير عندي غير كيلو، درت على حساب 100 غرام 100 غرام كل حاجه. واحد قريصه ديال الملح ما تنساوهاش في الطحين. الطحين انا البارح منين حمرته غربلته تا برد وغربلته، حيت كيبقاو دوك الحبيبات بيضين فيه، ضروري ما تغربل باش يتحايدوا. السكر انا ما غاديش ندير كاع داك السكر كلاصي، غادي ندير غير بحساب الذوق. انا غير غربلته تما وشته مع كاين العسل. غادي ندير عيني ميزان البنات على حساب
ما خصوش يدير بزاف ديال الحلاوه. غادي نزيد دابا الزبده درتها البنات غير 200 غرام كتذوب. ديروها حاولوا ما ديروش هذاك اللبن ديالها، اللبن اللي كيبقى فيها ديروا غير هذيك الزبيده من فوق داك اللبن. نحاولوا نحيدو كاع داك اللبن باش ما نديروش هذاك اللبن ديالها اللي كيبقى لتحت. نتوما تشوفوا كتبقى هذاك كيبقى هذاك الاخر داك اللبن ديالها. شوف هذا ما ديروش البنات كون كتشوفوها باش ما يخسر لكمش السلو ديالكم، كتبقى هذيك اللبينه لتحت صافي ما ديروهاش. من بعد ما تخلطوا كاع العناصر ضروري ما تدلكوه مزيان بيديكم. انا غير ملي كنجمع دابا غادي من بعد غادي ندلكه مزيان. نزيدو شويه ديال العسل، نديرو العسل الحاره من الاحسن، نديرو العسل الحاره على حساب واحد نص كاس هكاك. دلكوه مزيان البنات. من بعد غادي نزيد الزيت العود على حساب انا غادي نشوف، لان كاين الطحين اللي كيشرب. ومن بعد ملي كنكملها البنات ونساليه كنخليه هكا في البسيمه، كنغطيه نخليه يبات حتى الغدا ليه الصباح. عاود كنعطيه شويه دليك، كندلكه مزيان باش نشوف واش نشف من اليدان ولا باش الا نشف هذاك الساعه يا اما تزيدوا زيت العود ولا الزبده، كلها ولا اختيار. كاين اللي بغى يزيد الزبده، كاين اللي بغى يزيد زيت العود.
داكشي كلها والاختيار ديالو. صافي بعد ما خلطت هذاك الزبده والعسل غادي نزيد دابا الزويته. غاديش نزيد دابا الزيت البنات حتى نقص باش نزيد السكر. المهم انا غادي نشوف على حساب شحال نقص، على حساب اللي ما يبغيش السكر، وغادي نتلاقى. انا شفت باش نقص البنات ندير السكر. فوالا هذا حتى ندير فيه حتى هو الزيت، وهذا دابا غادي نزيد فيه السكر. انا غادي نخلط الحلاوه ونذوق، نشوف على حساب شحال تاع السكر. غادي ندوق البنات باش تشوفوا. عجبتني الحلاوه هي هذيك. هذاك الصوص مامي قصو، هذاك الصوص ودي راه يدوق هذاك الصوص. جاه الصوص قلت له هذاك راه الصوص. خصهم يذوقوا، خصهم يذوقوا، خصهم يعرفوا. غاديش نزيد البنات السكر صافي. شفتوا درت غير القياس، غادي نزيد واحد شويه ولا العسل وصافي. شي حاجه وصافي. ماشي انا عارفه دابا اللي معايا غادي يقولوا لك ثاني الصوص، وما نزيد لهم العسل حتى من السكر. ياكل البنات صافي. هذا دابا غادي يجي هو هذاك. وحتى غدا ان شاء الله اللي غادي يبات، عاد غادي يبات ثاني في القوا اللي بات داك الطحين تشرب كاع داك العناصر، غادي يولي فيه ذوق اخر. ما يبان لكم البنات واش تزيدوا شي حاجه، واش نزيدوا ليدان، واش هو راه حتى كيبات عاد كيبان. صافي انا غادي نزيد دابا الزيت في العود ان شاء الله. بسم الله. حتى هنا ما غاديش نكثر على حساب، حتى نشوف شحال باش ما يجيبوش عاوتاني يدير بزاف. حاجه بوطاجي عالي عذبني شويه. دابا كلها كي كيبغي مشكل، شي كيبغي يد، شي كيبغي صامت، شي كيبغي ناشف. ها انتم تشوفوا البنات وحده. شي يقول لك زيدي لنا كثري ليدان، شي يقول لك لا خليه ناشف.
التكليف هذا التكليف قلت لكم مزيان. صافي البنات ما غاديش نزيد ندير حتى غدا الصباح. دابا غادي نخليه، غادي نزيد ندير لكم واحد شويه وغادي نخليه حتى غدا الصباح باش غادي ندير ليه واش ينشف واش يبقى هكا على حسب الطحين. ومن غدا ان شاء الله غادي نتلاقاو وغادي نوريكم الشكل الطبق النهائي والشكل النهائي تاع السفوف ديالنا. كنقولوا حنايا سلو، هانتوما كتشوفوا كيجي زوين كيجي لذيذ وبصحه والراحه. يلا حتى غدا ونتلاقاو ان شاء الله. السلام عليكم البنات، انا رجعت معكم. الطبق ديالنا ديال السلو ديال السفوف ها هو وجد كما كتلاحظوا بعد ما بات ليله كامله. هانتوما كتلاحظوا. نتمنى يعجبكم ويرقكم ونقول لكم عواشر مبروكه وكل عام وانتم بخير ان شاء الله، ويدخل علينا رمضان بالصحه والستر والبركه وبرفع هذا الوباء علينا ان شاء الله يا ربي، باش نصوموا في احسن الاحوال وبصحه جيده ان شاء الله، وكل عام وانتم بخير. ونتمنى يعجبكم الطبق ديالي والوصفه ديال اليوم ديالي اللي بارطاجيتها معكم. ما تنساوش نتوما تبارطاجيوها، وإلا عجبتكم ما تنساونيش في اللايك والاشتراك. بالنسبه للناس الجداد اللي مازال ما اشتركوا يشتركوا معنا. ونتمنى تكون القناه ديالي خفيفه ظريفه عليكم وتعجبكم، وان شاء الله الى فيديو مقبل ووصفه مقبله ان شاء الله بحول الله. السلام عليكم.